مرة أخرى نرحب بكم مستمعينا الكرام، وأنا سعيد أنني نتلاقى معكم ضيف متميز اليوم، ضيف موزايك ديما هساكو في ظهرو وتيموت على بلادي في طريقه ديما الزحام، حسابه البنكي خاوي، تيموت على الكورة وتيقول الشمس حياتي لو سوليل دو ما في، كاين في كازا، كل شيء في كازا. اليوم غادي نشاركوا معاه الطعام وغادي يتكلم لنا على عمري تونايت. سي المهدي ولا الشاب المهدي اللي بغيتي؟ اللي بغيتي انت. لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. مرحبا بك، اول مره في موزايك. وي اول مره كاع في راديو ميديا. ايوا قولها لك انت. ما عرفتش علاش فين كنا غابرين. انت اللي فين غابر، حنا موجودين، ميديا موجوده وديما تنتسناوك. مرحبا بك، الله يبارك فيك. ونهار كبير هذا، اليوم غادي نقربوا المستمعين ديال اذاعه المغرب العربي من الفنان الشاب، باقي شاب مع راسك. وي الشاب كانت على ليبوك ملي كنغني، باسكو موا لي انفلونس ديالي في الاول سيتي لو راي، comme tout chanteur les années 90 c'était le rail. Après كان داك الساعه الشاب. دونك كنتي في الاول شاب الشاب مهدي. الشاب المهدي فوالا كنت نغني يعني ليتيكيت ديالك الشاب المهدي. هذاك الساعه الراي بيان سور كنت نغني شاب مهدي. جي في دو البوم، واحد في 2001 واحد في 2003 شاب سميت الشاب مهدي. اي ابخي عاد جي شونجي جي في سي. ما بقيتيش الشاب، ناض لك الشيب دابا. ناض شاب الوغ درنا حيدنا ديك الف لام ولات شاب. شاب المهدي. المهدي زعما راه شاب وراك انت شايب. اون فيت نقولوا للمستمعين من هذا اللقاء مصور، من بعد غادي يشوفوه في يوتيوب. المخرج غنطلبوا له يزومي شويه على الشعر ديالو. ها انت زومي شتي كيبان سي بون، ماشي بزاف شويه. قول لي من بعد من شاب وليتي. الوغ من شاب وليت سي. مليسي الوغ قلت لك السؤال العجيب على السي. راه نقول لك سالوا علاش السي علاش لا. الوغ اون فيت سي سي با ديك السي، ماشي هي ديك مسيو المهدي ولا السي المهدي ولا لا. السي جي كريي السي مهدي ديجا، جي بري بعدا اس اي ماشي اس اي. فوالا ديجا جي في اس اي باش نخرج من ديك السي اللي عندنا مغربيه. انا بغيت ندير تو سامبلومون شي حاجه جديده، حيت تيقال الاسماء ديال المغنيين العالميين كتلقى ديما اسم في ديو، ما فيش اسم واحد. كاين مايكل جاكسون، رشيد طه، شاب خالد، ماريا مهدي، ماريا كاري. الوغ لا درت انايا مهدي بوحده خفيفه، نعم، ما عادش ندير عاوتاني الشاب مهدي سي ان بو. بغيت نخرج من الراي، بغيت ندير شي حاجه اخرى. ما عنديش اوركسترا المهدي، ما عنديش مهدي's باند. الوغ جي شيرشي شي حاجه اوريجينال وتكون اونيك في العالم. لقيت اس اي ان او اتش دي اي اللي هي سي مهدي. كون جي تابي سا لو بروميير جور سور جوجل اوكان ريزولتا، قلت دي سميتي. اذا درتيها باس يغير، لان الناس يقولوا سي ان بو دو لا بريتونسيون مسمي راسو سي، وحنا تنشرفوا نكبروا شي واحد نقول له سي او لا. انا خديت الكلمه بلا ما ناخذ المعنى. داكور، خديت المعنى. صافي كاين اللي قال لك واش سامباتيك مهدي، قلت بوركوا با. انا قلت لهم تو سامبلومون سي سي ني سامبا ني مسيو ني حتى حاجه، ني سيستيم ني سامبول ني اي سي حاجه جديده. هذاك السيد كيغني دو سي مهدي. داكور، ستيل بحال النهار اللي خرج الشاب. نعم. الوغ ميم لو كوتي ديال الشاب، حيت دابا ملي كتمشي مثلا عند الجيريان هما شاب، كل واحد شنو كيعني بها. كاين اللي كيعني بها الشاب يعني هو الشاب يعني الزوين، وكاين الشاب يعني اللي كيعني بها يعني الشباب يعني لا جونيس. Alors moi j'ai essayé de sortir de Chab et de créer Si. Et en plus c'est quand je rentre sur Facebook ou là quand je rentre sur YouTube, ça me fait plaisir parce que بزاف ناس راسهم سما راسهم سي. Des rappeurs, des chanteurs اللي عجباتهم ديك القضيه السي ولا كيدير سي فلان. بحال je vais un peu lancer la mode si فلان dans la musique. منين جات سي مهدي؟ سي مهدي. وانت الاسم الحقيقي ديالك شنو هو؟ مهدي بن ابراهيم. مهدي بن ابراهيم. انت مهدي بن ابراهيم زوينه. مهدي بن ابراهيم شويه الاسم العائلي. هو الاسم العائلي بن ابراهيم فاسون اسم كنيه مشهوره كاين عند بزاف ديال الناس. كانت عند مرحوم بن ابراهيم، مرحوم الممثل المغربي. الله يرحمه مسكين. اذا حنايا غادي نتعرفوا عليك. بزاف الناس تيسولوا لو ستيل ديالك، لان با ان ستيل ماروكان، تو ان ستيل مغربان. وملي كنا تنحضروا البرنامج جيتي سوربري دابخوند كو فيك شويه من تونس وشويه من المغرب. اشرح للمستمعين قبل ما نديروا معك اول وقفه موسيقيه مع القطعه الاخرى ديالك اللي تنسمعوها في كل الاماكن، هي عمري تونايت. علاش الوغ انا براسي اكتشفت القضيه، اكتشفت اللي خطلق قبيله. انا اصلا اكتشفتها اليوم، اللي اكتشفتها هذه شي اموا مش سافي با شي جديد. انا ما نصحابش انا كو جامي سو كو مون غران بير من عند الوالد سي ان تونيزيان. داكور، كنت عارفه. Bon, ça m'a surpris. On a un toujours là, c'est mon grand-père, il est un Marocain.
بون انا شوي né à حي محمديه كازابلانكا مون بير ابخي بقيت كنبحث لقيت راسي بان راه جدي ديجا جداتي بعدا تونسيه ديجا عقل عليها مي جدي كان مات سكيفي الله يرحمه. انا ملي جيت ما شفتوش سكيفي ابخي ملي عرفت وراه جذور تونسيه قلت يا يعني فوالا تونسي مغربي كنغني مخلط بالجزائريه حيت المغرب الشرقي تا هو عشت فيه واحد المده كان هذا سكيفي جيت لقيت راسي ماغريبان 100% يعني بخير. وهذا هو الكونتكست ديال المغرب العربي. انت معنا في المغرب العربي. عمرك مشيتي لتونس ولا لا؟ لا تونس مشيت لها. وغنيتي فيها ولا لا؟ كنت معروض في نسمه. نعم في اون ايميسيون ولكن جي شونتي اون سواري في نفس البيريود اللي مشيت فيها و ça s'est bien passé و تا هما ils étaient on a parlé de ça mais ديك الساعه ما كنتش عارف انا راه دابا ملي غيعرفوك اكيد غادي يشوفوك في المهرجان. جداتي كنت عارفه وقلتها لهم قال لي الوغ انت مغاربي الجواب اللي قلتي انت. نعم اذا مرحبا بك المغاربي. ويمكن تحيه للمستمعين ديالنا بتونس ونبغيو نقولوا علاش لا العام الجاي غنشوفوك مهرجان قرطاج لانك انت تونسي وتقع عليهم رخيص لان الاصل ديالك تونسي. السي المهدي ضيف برنامج موزايك تحققوا بنا الان على صفحه الفيسبوك الا بغيتوا تطرحوا الاسئله. غادي نسمعوا القطعه عمري تو نايت. تكلمني على عمري تو نايت ولو ريتم جديد. الوغ عمري تو نايت ça raconte une histoire d'un jeune اللي تلاقى مع une jeune عجباتو هذا et tout une histoire d'amour originale et شي حاجه جديده عندي انا في لو ستيل ديالي باسكو نورمالمون لي شانسون ديالي سي بلوتو دي شانسون سوسيال اجتماعيين ça parle un peu des histoires de tous les jours mais là sur هاد la chanson j'ai viré vers autre chose. J'ai une chanson d'amour originale différente rythmée avec un son électro 2013 pour باش تدوز مع الاجواء اللي كاينه ديال الصيف وديال يعني هادشي اللي حنا نبرون الصيف راه باقي الحال زوين دابا هكذا نزيد حنا ديما عندنا الشميشه هنا باقي الحمد لله. اذا عمري تو نايت والعمر ديالنا هو موجود معنا اخيرا السي المهدي موزايك. كيفاش بغيتي تنسى يا عمري هذيك الليله اللي تلاقينا فيها جبتيني وطمعتيني وكيطلع النهار هاد القطعه سا نوتر ستيل كما قلتي ايقاع جديد بارابور لو ستيل ديالي. لو ستيل ديالي احنا تنهضروا على لو ستيل من البدايات ديالك من 98 لحنا ل 2013 مريتي بعده مراحل. الان لا نهضروا على لو ستيل. سي كوا لو ستيل دو سي المهدي؟ C'est le style de Simedi, c'est la pop musique marocaine, c'est la nouvelle pop musique marocaine, c'est un truc qui touche tout le monde d'une façon simple ou efficace. يعني كنحاول نقيس كاع شرائح المجتمع بطريقه ديالي tout en gardant داك l'aspect simple ديال الكلمه وديال اللحن d'une manière artistique. En fait je بحال قلتي تابع le modèle américain. يعني je fais بحال في السينما je fais un film commercialement artistiquement parfait. هذه هي الفكره اللي غادي عليها. نجيب الجوائز ونعمر لا سال et tout le monde est content. وتعمر البنك ونعمر الكونت بانكير بيان سور. نهضروا على هذيك الاغنيه ديال حساب بنكي بيتي كونت بانك حساب بنكي صغير لما نرجعوا ليها. اذا قلتي لا بوب ميوزيك ماروكان دونك ستيل الا جينا نحطوك انت في وسط هاد الاصوات وهاد لي ستيل ميوزيكو تبارك الله لان المغرب ولا البلد المغاربي حافل وغني بالانواع الموسيقيه. فين كنت في انا كنظن واقيلا عندي واحد لو شومان ديالي بوحدي ما كان حيت لقيت واحد لو كرينو خاوي حيت اغلبيه المواضيع اللي تشارج بهم جو بارل دو مي ديبي في لي شونسون اللي تشارج بهم ابارتير من ساكادو سي دي شونسون ا تكست والاغلبيه لي شونسون اللي كانوا متداولين هنايا في السوق سي دي شونسون كي اونوري توجور لا فام سي بون شوز ولكن عمر شي واحد ما هضر على الناس. كانت القضيه كانت عند الراب الهيب هوب كان كيهضر على المشاكل ديال المجتمع ديال لي جون توسكي اجتماعي اقتصادي وهادشي كامل. في الغناء ما كانش. Alors moi je suis venu avec ma guitare, j'ai gratté quelques notes et je vais parler des histoires ديال الناس بطريقه مي درول. Je prends un sujet qui est lourd, شي حاجه ثقيله sérieux ولكن ما نديرش اللحن دراماتيك، لا اللحن يكون بحال قلتي فيستيف. وانا نعطيك النقطه اللي خرج منها السيمه هذه كله مثال مغربي محض. كثره الهم كيضحك. هذه هي النقطه اللي انطلقت منها انايا ان بروفيرب ماروكان. هادشي عشتي انت بيان سور اي باركور ارتيست ان فري ارتيست من ازنافور حتى مايكل جاكسون حتى الفيس بريسلي حتى بوب مارلي حتى عبد الحليم خياط حتى الدكالي حتى نعيمه ساميه حتى اي واحد في العالم لا ما عاش عمره ما يكون ارتيست. لا ما عاش كاش بارل اللي باغي لا فوكاسيون ارتيست. ما يمكنش شي واحد يفي دون لو بونور il va pas parler de la misère il la connaît pas s'il est pas لا ما كانش مخاصم
مثلا il a jamais vécu مثلا il a jamais vu connu le malheur يعني ديال لامور مثلا على تريستيز ديال لامور كيفاش يقدر يغني على الحب وعمره ما عرف شنو هو الفراق عمره ما عرف شنو هو العذاب عمره ما الوغ كتعيش خص تعيش باش تكتب بصدق وتغني بصدق ويوصل داكشي للناس. مو جو كخوا كو لارتيست لما كانش عنده هاد الاحاسيس كلها وعاش هاد الاحاسيس كامله من جميع لا في الحب لا في زعما المجتمع يعني كومون تو فا توشي لي جون كيفاش الناس يثقوا فيك غيقول لك يكذب علينا فهمتي داكشي يوصل بارد. نعم راه بحال الانسان في ان كونسير ان سبيكتاكل كاين المغني اللي كيقيسك وكاين المغني اللي ما كيقيسكش يعني بحال لو سيدي. نعم داكشي اللي كاين في السيدي كيغني ببروده. نعم هادشي اللي لاحظنا في تطرقك لي تيم ديال الاغاني ديالك. غنيتي على الكره، غنيتي على حب الوطن، على الهجره، على المعاناه ديال المهاجرين في الغربه، غنيتي على حوادث السير، غنيت على كلشي في كازا. بون التناقضات اللي كنلقاو في كاع لي غروند فيل ماشي غير كازا في العالم كامل. وناخذتي كازا لانك كازا. انا بيان سور سي اون فيرتي كو جابارتيان لهذيك المدينه اللي هي اون بيل اي غروند فيل. وفوالا كوم طونجي دايوغ. في الفوتور ان شاء الله تكون شي اغنيه على طنجه. او بور تو دير البارح ملي كنت جاي هنايا الميدي 1 جي كومبوزي با مال دو شونسون ياك قسما بالله ومنهم اون شونسون بور طنجه ولكن ماشي ديك لو كوتي فيستيف. انا جي فو لو كوتي فيستيف ديال طنجه ماشي لو كوتي نوستالجيك. داكور خرج فريمون لو كوتي الحيحه ديال طنجه. نعم سي شونسون كان ان شاء الله دابا تسمعها من بعد ياك غتكون شي حاجه زوينه. غدير بلاصه. ايوا الحمد لله بعدا جيتي بالفايده. جي في واحد جو كخوا في هاد الطريق هاد المجيه هادي parce que je suis arrêté pour une heure de repos pour prendre un peu de pour prendre le repos. هذيك وجلست واحد 30 مينوت هكاك وجاوني دي زيدي حيت الطريق انا واحد القضيه بور تو دير للناس ما عارفينش عليا بزاف سي كو انا الاغلبيه ديال لي شونسون ديالي كتبتهم او بيان انا كنتمشى ولا كندير الفوتينغ ولا جاي في الطريق كنسوق الطريق توجور يعني غادي توجور غادي. انا هكا كيفاش بحال يمكن عندها علاقه يعني لو سيرفو كينتعش كثار يمكن ولا سي با موا. كنت تكون صايق ما تخلعنيش لا ملي كنكون صايق وتتكتب لا كتكتب في دماغي. دي فوا كنسجل افيك فوكالمون كنشعل البورطابل كندير ريك نبدا نغني بوحدي في الطوموبيل غادي ولكن ملي تسجل البورطابل رد بالك راه كاين اللي غادا كاين الدرك الملكي كاين اللي رد بالك كنسجل ما كنهضرش ما عندي الحجه كنسجل. دابا راه عارف بان ما عندكش الحق تشد البورطابل في يدك لان انا جرات لي انا ما صحبنيش هذه القضيه. انا واقف في روج واقف شاد البورطابل بيدي يعني تنقلب على رقم مخالفه وقفت وخلصت وحق الله خاينا لهم مدينه وانا بغاش يتعاطل. احنا معك سي المهدي في هذا اللقاء على امواج اذاعه المغرب العربي. انت ضيف برنامج موزايك. نسي بقينا تنهضروا ما شاركناش طعام ودابا الناس اللي ما كيتفرجوش فينا اللي غيسمعونا خص تفسر لهم. لا انا ما عارفين القواعد ديال هنا بان ديما بعد اتاي والحلوه موجوده ونشاركوا الطعام. هي قطعه غنستمعوا لها قبل هذا الموجز الاخباري. قطعه نشاركوا الطعام تتهضر على موضوع ديال الناس اللي عايشين اللي عايشين في الخارج. نعم. في امريكان ولا في اوروبا ولا في انجلترا ولا في استراليا اللي عايشين على ليترونجي ويديسيد ان جور دو رونتري المغرب بور سانستالي بور ترافايي. الوغ ملي كيدخلوا المغرب وما كيجيهم واحد النوع ديال الخدمه واحد السيستيم اخر. نعم ونيفو دو في واحد اخر يعني واحد لا كولتور اخرى واحد لا مونتاليتي اخرى. كيجيو المغرب كيتصادموا مع الواقع اللي عندنا حنايا اللي ما كيكوريسبونش اشاك فوا لداكشي اللي عاشوا فيه. نعم وكيبغيو يديروا شي حاجه هنايا. انا لا شونسون ديالي الي بوزيتيف. انا كنهضر على لي ديفيكولتي اللي لقاو. ولكن كنقول لهم راه زعما هما ils ont réussi واخا هكاك ا شونجي لي مونطال حيت هما قال لك اترافير نو باسكو حنا اون فيان افيك نوتر مونتاليتي لا مونتاليتي اللي بغيناها تكون مي اون فا ايسيي دو لانترودوير في هادشي اللي واقع. اي سي سكو هاد لا شونسون ايل بارل ديال الناس المهاجرين وما اكثرهم اللي كيفكر يبغي يشري دارو في المغرب ويدخل ولا في الجزائر ولا في تونس ولا في المكان بيان سور بيان سور ماشي المغاربيين كلهم اون جينيرال اللي كيفكروا دابا انت مغاربي اكزاكتومون دابا خاصك تولف لان يلاه عاد عرفتي راسك تونسي. هذا بشويه غادي نشاركوا مع واش شرك الطعام خذ حليوه نشاركوا الطعام مستمعينا الكرام مع السي المهدي وراجع لكم معه. خلنا البلاد باش ندقوا لوتان خلينا الميريكان وبدلنا الجيران بغينا نجمعوا الشمل ويخفى في الحمل ياك حنايا